كي داير اخويا بخير؟ الحمد لله لبغى الله حبيبي. بغيت نسولك واحد السؤال وجاوبني بصراحه. مرحبا صديقي. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير بزاف اش تقدر دير معاها؟ اش غدير معاه صديقي؟ داكشي ديال الله. واش شابين ولا مالك؟ راه قدرت هي تسبقك في الناس وغتسمعك حتى كتشخر، ولا سبقات حتى هي سبق نعسات قبلك راه كتشخرك. شي ديال الله صاحبي، ما غتبدل شي حاجه الهيه ديال الله، لا يمكن صاحبي. كاع بنادم كيشخر، كاع بنادم كيحلم، كلشي هادشي كيبقى ديال الله. لا يمكن يقولك واحد غنجيب وحده صافيه ما هي باف اخويا سيلونس غيكذب عليك كذاب. هذا ديال الله، كلشي كيشخر، كلشي تيتخنق. نقدر كاين بنادم كيتنفس مني فوق اخويا سمير. نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. واش عادي تزوج بوحده كتشخر؟ ماشي عادي يا صاحبي، ماشي بالسهل. يخطر على عندك شي صبر، عطيك الله شي صبر، الله اعلم. ما عندك الصبر ما تحملهاش، حقاش راه كاين واحد النوع في البشر ما تيرقد شي الا ما كاينش الصمت بالعربيه. انا واحد منهم حق الله. وكاين اخويا، كاين واحد اخويا انا عندي في الدار فيها تاع ساعه ولا شنية ما نتحملهاش. واعره ياك واعره والله الا واعره بالله. وشنو هو السبب اللي خلاك انك انت ما تبغيش شي وحده كتشخر؟ السبب المباشر هو انك تبغي تكون تعيان باغي تنعس ولا شي لعبه، وهو قاعد تيصوت ولا تيزمر ولا تتزمر حداك والله الا رقدتي. صافي خصك اكثريه اغلبيه ديال الناس هادو كاينه فيهم. الا ما كاينش الصمت ولا شي والسكون التام ما يرقدش. ضوضاء وداك الشيء راه ما عمرو يرقد. المرض ديال الزمان دابا السبب المباشر هو ان بنادم عاد عصبي كامل. بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا، علاش لا؟ الا تزوجتي اخويا بشي وحده فيها الشخير اش تقدر دير معاها؟ وي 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 وراش عذبني صاحبي، راه الولد هاربان. وهادي واخا تكون تشخر. سامع على داك الديسك ديال ملي كتبدا تشخر وعطراكس وكتحفر، راه هي هادي، راه بتحفر اخويا. واش غدير معاها انت؟ واش غندير؟ راه نصبر لداك الشخير ديالها اخويا، اصلا انت علاش تشخر؟ ياك تبارك الله. كي داير بخير؟ الحمد لله. بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا. واش الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير اش تقدر دير معاها؟ داويها حاجه، كل داء له دواء. كيفاش غداوي؟ ما فهمتش. كاين الاطباء، علاش ما كاينش؟ ولا كانت كتشخر بزاف ما كتخليكش تنعس؟ سد ليها نيوفا. يا خويا بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير بزاف اش تقدر دير معاها؟ وصافي تمشي بحالها، الله يعاود تشخر. انا باغي الشخير ولا باغي الناس؟ ما تصبرش معاه والو؟ لا ما نصبر والو، طالع ليا السكر، اش باغي نصبر؟ ما نصبر والو. وهاني تبقى معاك وهاني. لا والو اكل الدهر وشرب عليها، الله يعاونها. ياك صافي تحيد الشخير ومرحبا. الا ما حيدش الشخير ما كاين والو. بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. قول اخويا. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير بزاف اش تقدر دير معاها؟ سهل، غدير ليزيات واخا تنعس تخلي ليزيات. ولا واخا درتي لي زيات وبقيتي كتسمع الشخير؟ فيها البومبا. كيفاش فيها الفم؟ البومبا. اما داباش البومبا علاش كاين الشخير؟ بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير بزاف اش تقدر دير معاها؟ هي الا كنتي كتبغيها بالعيوب ديالها، والا كانت هي كتبغي غتبغي هي بالعيوب ديالك. ولا صدعتك بزاف الشخير اش غتقدر دير معاها؟ عادي كما بغيتي. النهار الاول غتبقى قابل حياتك كامله. واخا ما تنعش مزيان ما تنعش، دير لي كوت، صافي دير نقطه في ودنك. يا خويا هادشي اللي كاين. خويا بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا. الا تزوجتي بشي وحده فيها الشخير اش تقدر دير معاها؟ ما عندك ما دير، تقدر تاخذ كاسك اخويا تخدم مزيكا وتزيد الصوت. هادشي اللي كندير انا حاليا. ولا بقيتي كتسمع الصوت ديال هذا الشخير؟ وما عندك ما دير استاذ خنق راسك. ما عندك ما دير، تبغى تقول لها لا شخري الناس راه خو الموت. يا خويا واش غدير؟ ولكن انت تبغيها راه غتصبر على الشخير، غتصبر على اي حاجه. واخا تصدعك ماشي مشكل. واخا تصدعك ماشي مشكل، عاديه فهمتي. وما غتنعش مرتاح. وراه ما عندناش مرتاح. ولكن شي وحده كتبغيها تقدر تخسر لها خاطرها تقول لها هادشي لا ما تشخريش. صافي راه الناس خو الموت هذيك.